بابا دا تشوف انت المجلة تقرا زين؟ زين بابا، ما تحس يعني اليوم ظلمه شوية؟ ظلمه شوية، عيوني قامت تدمع صدق شنو؟ مو هذا النيون محروق بابا. حلو قال فرمستات، يسموها فرمستات؟ لا هاي starter. starter. شلون هسه؟ خليها باكر اذا تريد. لا ليش باكر؟ مو تقول هاي جيراننا هنا ابنهم كهربائي؟ اي بابا صحيح، ابنهم هو اخو صديقتي يصير. اخو صديقتي؟ اي. تخابري يا بنتي حق الجار، حق الجار يا بنتي. اي بابا تدلل صدق كذب، انا ما الو هلو هند، شلونك؟ بدون زحمة سامي موجود؟ اي طيني عافية. الو الو سامي، الو شلونك؟ اقول لك سامي حركة النيون. اي قلت لبابا جيراننا في سطح، فانت جيب درنفيس وشوف شنو شغلات كهربائية وانت بس فر ال starter، لان انا فرقت. اي مو مشتاقة لك، ما خلاني اطلع اليوم. اي قلت له على شو وقت تجيب اهلك وتجي؟ زين من تجي عودينا صير عقل قدام بابا. زين زين اي زين حبيبي. bye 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 bye، لا دقيقة المجلة فكر. يلا بسرعة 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 تعال ننتظرك. بابا. بابا. خابرت راح يجي الولد. اي هسه راح يجي. اي زين. قال بس يجيب غراضه ويجي يفحص الكهرباء. زين لا يعني هم خوش ناس. اي خوش ناس. اي. هو هذا شنو عنده خوات هم وحده؟ هند، هو بس هند وسامي هم. بس هم؟ اي مو انا صديقتي هند كانت وياي بالمدرسة، ما تتذكر؟ وشو شلون الكهرباء عنده محل وشنو؟ هو مهندس. مهندس كهربائي. مهندس كهربائي. كهربائي مال بيوت مو؟ اي ما اعرف بابا، يمكن مال بيوت، بس هو شو مهندس بابا صيته وين واصل؟ والله. اي اي يستاهل ما طول. اي والله. اي بابا الخوش هذا يستاهل كل شيء. اي طبعا بابا. بابا اقوم اشوف والله اخاف يستحي يدق الباب، ما رخصتك بابا. اي بابا اي بابا. يعني الناس الطيبين قلة، والقلة الله يوفقهم ان شاء الله. اي والله. دي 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 وين بابا؟ موجود؟ اقول ايش عندكم عاطل الطباخ؟ الشمعة شبيك؟ وين الشمعة؟ بس ال starter اتفرج. بس افرج. شلونك مشتاق لك؟ عيني انا اليوم من وراء ابوك ردت اشوفك ما قدرت. بس انا ان شاء الله اجيب الامي لابوك وتحكي وياه على شنو يتقدمون يخطبونك. بس انتظريني سنة سنتين. بس سنة سنتين بس شنو سنة سنتين؟ انا متاكد نفسي ما اقدر. بس مدتيني وين الشمعة دا اسويها انا مجرد جد اشوفك. ما ايش قد بايش مني انت تريد راسا شوف. ما وين؟ وين لك البطارية؟ معدة العمل. يلا. تعال نام نام. شو تعطلت؟ آلاء؟ بلي بابا جيت. وين بنتي؟ اهلا وسهلا. السلام عليكم. شلونك؟ شلون الصحة؟ شلونك؟ انا دائما اشوفك بالمنطقة قالوا جوارينا. اي والله جواريك. الله يخليك. وايد متحمل الجواري. تسلم لي عمو. يقول لك ايده بالخفيفة بالكهرباء. اي بابا بس اسمح لي. هذا اسمه سبورتي. اريحي بابا. هذا النيون ما ادري بيه والله خبرني. منو؟ النيون. اي هاي اليوم صار هيك. هاي اليوم صار هيك؟ اي. طيب شلون راح يصلح هذا؟ بس مناظر. لا بابا. عمو شنو نوعيته؟ اخاف شو اسمه حداد لا يمشي. طيب ايش قلت؟ شنو نوعيته هو عمو؟ هو هذا نيون شنو؟ فيليبس. فيليبس. اي. وش تريد اسوي له؟ مطفي القوة خالدة. إيه طبعا من البرمجة يطفوها ويشغلوها يطفوها ويشغلوها، ما يحتاج تزعل يا عمو. قلت لك يفتهم بابا. قولي شنو الفرق؟ فرق بين الكهرباء. فرق من الكهرباء، اذا اجت اكو كهرباء، ما اجت ماكو كهرباء. اي صح والله. اي ممكن تشوفونها. استاذ سامي بس شوفها. انا اشوفها، ليش ما اشوفها؟ بس عمو انت تعرف بيها الكهرباء؟ انا ما افتي بالكهرباء، ليه دزت عليك انا؟ اي انا اعرف بيها، دا اقول ليه تدزون علي اذا انا اعرف بيها. هو والله ما ادري شو اسمه. لا قالت. لا عمو انا بخدمتكم ترى. إي والله. عمو هسه انا اسوي الشمعة. تفضل. اي حبيبتي. بابا متى يقدر يقرا؟ عافية الدنيا. هاي المجلة صفحتين. عمو ما تقرا بالشمس الصبح ليش لا؟ والشمس بروح الشغل. ها الصبح بالشغل. ايه. لا بالشمس وياك. لا اليوم ليش ما طلعت للشغل؟ ما شوف الدنيا شلون مطر؟ شنو هاي؟ عمو بس اسمح لي بس. إيه. بس لا check هذا، هي الشمعة كلها موجودة مو؟ لا. هاي شنو؟ مو جابت عندنا مال العمل كلها. ها ها ها. حتى هويتي لا، جايبه. تفضل شوفها. تفضل استريح عمو، انا ما اريد اخذ من وقتك بس. ولا امشي وطلع. إيه، لا. تسلمني عمو. single هو ولا three phase؟ والله ما ادري ليه هسه single ما ادري three phase. شو هذا أبوك؟ شوف اليوم دربك والله. ليش ابوك شنو يفهمني؟ بابا مو كهربائي. لا انا كهربائي. لا شو اسوي؟ انا مجرد سويت هالشغلة على مود. غير على مود تشوف بابا وتتعرف عليه، على مود من تجون تخطبون يعني. انا بس اجيب ماما شوف شو راح اسوي. شو تسوي؟ شو تسوي؟ شوف اذا ما اخرج ال single ردكم. اقول لك بل شو بتجي؟ وعلى اساس امي شنو؟ شوفي الاء، امي قالت لي ماما انت ملك شغل بس تتفق وياها وخليك انت تروح، يعني انا مو اروح اتفق وياك وهي تجي يسوون الخطبة اول مرة نسوان بعدين زلم. هي تجي بعد خلينا نسوي الشمعة. شو قلت؟ ما اعرف، هم على اساس هذا الاسبوع. اي مو على اساس هذا الاسبوع، اذا مو هذا الاسبوع قبل الاسبوع هذا. هذا الشهر. بس انت عارف. لا لا روح ابوك لا. يا ولدي سمعت ابوك ايش انت؟ بابا ما يسمع. ما يسمع؟ إيه، تقوم شوف. لا يشوف لا يسمع، شنو بيتكم ابوك شنو راس حاجة خليني اشوف. المدري شنو هذا الله شنو يسوي؟ انا ليش؟ انا ايش طلع single لو three phase؟ لا عم طلع بالنار احنا. بابا ايش في ابوي؟ وين؟ عمو جد الكهرباء. وين جبتي؟ شوي بس في كهرباء بابا وين رايح؟ عايفني وين تروح؟ بس خليني اخابر امي اقول الحمد لله على سلامتها. يا بابا عمو امي بيها سخنة قلبي خافت تضرب عمو امي لازم تعرف بي انا موجود. ايش فيكم؟ وين؟ الو. انا وين بيتنا؟ يوم انتلت يوم انتلت. انا ما علي، انا ما علي. ولا ولا انا ما علي. ولا نتل. ابو الاء النتل وانا منت لك وانا نتلت. ايه دوره مال الكهرباء دخلوني لا على يوم بعد ما اخطب يعني نتلت. وين تخطب؟ اخطب بنتك عمو. اخطب بنتك، اخطب بنتك. خطبتي؟ ايه يا بنتي. الكهرباء. اي بابا اي انا الكهرباء ما سويتها تخطب بنتي. اخطب اخطب. تخطب بنتي. بابا انا لا يسوي كهرباء حتى العالم تشوفها. انت يوم انت بغينا تروح اليوم. هيروح حي. بابا ايش فيك؟ هيروح صار شنو؟ بابا شنو؟ لا لا بابا.